دلوقتي بقى تعالى نتكلم ازاي نعمل مستخدم جديد. هتلاقي عندك فوق هنا كده اسم المستخدم الحالي، ولو اتكيت عليه هيطلع لك البروفايل ليست. البروفايل ليست دي كل المستخدمين الموجودين على المتصفح دلوقتي، وديت اسماء البروفايل. تعالى نعمل كده بروفايل جديد. تعالى مثلا نسميه سي بي اي مثلا، سي بي اي اكونت. لما تعمل اسم الاكونت بتاعك طبعا ممكن تحط هنا اسم زي ما انت عايز، ممكن تحط ايميل حسب ما تحب. بس احنا غالبا في الشغل بنحب نحط الايميل يعني، بس في بعض الناس بتتلخفن في الايميلات فبتحب تحط اسم بحيث تفتكر بالظبط الاكونت ده بتاعي. ففي الحالة بتاعتنا هنا تعالى نكتب سي بي اكونت 1. لو كان موجود كان هيظهر لك هنا، مش موجود هتلاقي لسه فاضية كده، فاقول له كرييت نيو بروفايل، فهتلاقي البروفايل عندي الكاريت. طب فين بقية الحسابات؟ لأن الحسابات بتتفلتر على حسب بكتب هنا، يعني أنت لو مسحت ده كده هيظهر لك كل الحسابات. عايز تفلتر نقول له مثلا أي حاجة فيها كلمة سي بي إي، فجاب لي هنا سيرش. طيب أنا كده أنشأت الحساب. لو أنا اتكيت على الحساب ده كده، كليك عليه، الحساب ده دلوقتي هيبقى هو الحساب الديفولت، وهيفتح لي ويندو جديدة بالبروفايل ده. طبعا البروفايل بيفتح معنى كلمة بروفايل متصفح جديد، متصفح جديد للديفايس سيتنج بتاعته وللإعدادات الخاصة بيه. طيب أنا عايز أعدل بقى في الديفايس